بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنعمل ريفيو عن مكنسة هوفر. ده شكل الكرتونة بتاعتها. ده دليل الاستخدام. دي شهادة الضمان، ضمان شركة العربي. ده الكرتون بتاع المكنسة. دي الماسورة، صورة المكنسة. الماسورة زي ما انتم شايفين ليها زرار، لو حبيتوا تطولي منه الماسورة أو توصلي حسب استخدامك. دي قطعة الشفط في المكنسة، بتتركب في الماسورة، تركب كبس كده. وده جسم المكنسة. ده المقبض بتاع المكنسة، بنمسك من المكنسة. المكنسة دي يا جماعة 2000 واط. وهنا في فلتر، فلتر بيتنضف، بيتغسل ويتنضف كل فترة بعد من 5 ل6 استعمال للمكنسة. بعد 5 ل6 مرات من استعمال المكنسة يتغسل ويتنشف ويتحط تاني. ودي الفيشة بتاعت المكنسة، طولها حوالي 5 متر. ده الزرار اللي بنسحب منه السلك. ده زرار الباور اللي بنشغل منه المكنسة. وهنا في اللي هو الزرار بتاع الموتور، بنعلي منه أو نوطي منه. وهنا في لمبة بيان لونها أخضر، بتحول للون الأحمر لما بيسخن معايا الموتور، بتحول للون الأحمر. المفروض بوقف المكنسة لما بتحول للون الأحمر. وهنا بيبقى موجود الكيس بتاع المكنسة، الساعة بتاعته 2.3 لتر. تمام. في من هنا العجلة دي بتلف يمين وشمال، بتلف 360 درجة عشان تقدري تتحكمي في حركة المكنسة. تمام. هنا خرطوم المكنسة بتركب في الجزء ده كده، كبس برضو كده. بتركب في الماسورة من هنا، بتستعمليها بالطريقة دي. المكنسة زي ما انتم شايفين حجمها صغير وجميل، ممكن تتخزن في أي مكان. تمام. الموتور بتاعها 2000 واط، اقتصادية جدا، سعرها حوالي 1400 جنيه. وده كان ريفيو لمكنسة هوفر وضمان شركة العربي. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا يا جماعة نسيت أقول لكم إن في قطعة هنا من الخلف أهي. دي قطع تنظيف الأتربة من جوانب الحوائط والستاير والمفروشات، بتركب كده. تمام.
ودي بتتلف كده لو انا بشفط الاتربه من الجوانب ومن الزوايا كده بالطريقه دي. تمام. لما بشيلها بتتحط في نفس المكان ده كده. تمام كده. شكرا. السلام عليكم ورحمه الله.